السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ كي دايرين الغزالات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. سمحوا لي غبرت عليكم بزاف، والله ما كرهت غير مع الخدمة وصافي. اليوم ان شاء الله غنوريكم هاد ال commande ديال الاسبوع كان عندي. بالنسبة هاد السابلي ديال القهوة او ديال المذاق ديال الكابوتشينو، الا بغيتوني ننزلوا لكم خليوا لي تعليق. وبالنسبة هاد السابلي ديال الارابيسك راه انا حاطاه في القناه، انا نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. وبالنسبة للكعبة اللي بزاف ديال الناس بغاوني نحط لهم فيديو، وانا وعدتهم غادي نحط لهم ان شاء الله، اكيد غادي نحط لهم في اقرب وقت ان شاء الله. وبالنسبة رافايلو هذه حتى هي راه انا منزلها في القناه، غنخلي لكم الرابط ديالها، راه كتجي غزاله، وهذه من احسن الغريبات اللي كنفضل. هذه كاملة البنات يلا عجنه وحده. وعندنا هذا صابلي ديال الزيادة سميت ال bébé زياد، راه خدمته بثلاثة ديال الاشكال كيف ما غادي نقرب لكم باش تشوفوا. عندنا هذا الشكل هذا، الا بغيتوا هذا البنات حتى هو خليو les commentaires وغادي نخدموا معاكم، نزلوا لكم فيديو. وعندنا هذا هو الشكل الثاني، وهذا هو الشكل الثالث اللي كيجي الشكل ديالو حتى هو زوين، كيجي واحد الرمج فيه غزال ما بين الابيض والشيبي. وهذا البنات sablé بال nougat وال pâte à sucre، ممكن تخدموه حتى بال pâte d'amande على حسب الرغبة. كنتمنى البنات الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وتخليوا لي ارائكم وتخليوا لي شنو هما الوصفات اللي بغيت ننزل لكم. وشكرا على حسن المشاهدة، والى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله.